السلام عليكم. كيما عودتكم دائما نبارطاجي معكم شويه ليكسبيريونس تاعي ونسي نعاونكم. كيما هاد السياره هادي عندها راحه، كي تسمع راحه من جهه لاكوروا ديستريبيسيون ولا تسمى من جهه لي كوروا. الحاجه الاولى اللي ديرها تنحي لاكوروا باش تبريمي الانترناتور والكليماتيزور ولا رولا. تسمى هكذايا اذا نحيت لاكوروا تاعك وقعد راحه تسمى عندك مشكل داخل لاكوروا ديستريبيسيون. اغلب الاحيان اذا كان عندك راحه داخل لاكروا ديستريبيسيون، يا اما عندك طوندور مطوندي يا اما عندك بالك لا بومبا عيانه بالك عندك لا رولات هذه عيانه. انا واش درت كي ديمونطيت جيت ضربت طوله لهنا الطوندور هذا. شوف الطوندور هذا الوسطاني هذايا داك تشوفوا فيه هذا نورمال يجي في الوسط هنا، يجي مقابل هاد التيطون هذا راهو طالع ديجا. هذا سي تانسين بليك طوندور راهو مطوندي. مام هنايا كي تمس لهنا لا كوروا هادية، كي تمس لا كوروا هادي راهي تبان بليك مطونديها بزاف. وشنو الطوندور كي يكون عيان مع الوقت كي تنوضها مع صباح ما ديرلكش الحس، غير تدور واحد 5 مينوت ولا يبدا يرحي يبدا يرحي تما تعرف بليك طوندور عيان. دونك انايا دوكا كي نوضها ما راهيش دير لي الحس. واش درت؟ عاود رجعت الطوندور تاعي. دوك نعاود نركب لا كوروا تاعي ونوضها نشوف غير يبدا يدير الحس، نطفيها نقصلو شويه ونشوف. اذا راه الحس تسمى الحمد لله طوندور برك كان مطوندي. اذا ما راحش الحس تما نحي الطوندور تاعي، ندير طوندور عندي لي طوندور قديم معليش نسيه ونشوف واش راهي رايحه دير. هكذا رانا نوضناها. علاش درنا لاكوروا نديروها باش تولي السياره تشارجينا. بون مقبيله نوضها بلا لاكوروا اوب راهو طفا. هكذا نخلوها تدور دوك واحد 5 مينوت ولا يبيع روحو الطوندور. نعاود نديطونديه كيما فهمتكم ونشوف. دونك هاد لا بروسيدور واحد اللي يعرف يبريكولي يقدر يخدمها، اللي خاطيه الخدمه من الاحسن نخليها بروفيسيونيل يديمونطي لك السياره خير وخير. هذه هي ان شاء الله نكون فاتكم. دوك نسي دائما نعاون خاوتي لي ستاجيار اللي راهو جاي اللي راهو يتعلم. ما نتايا السياره تاعك باش او تكون عندك خبره على بالك كي تديها الميكانيسيان كيفاش راهو رايح يدير لك. هذه هي ان شاء الله نكون فاتكم بهذه النصائح. دوك نخليها تدور شويه غير يبدا يرحي نوريكم واش درت وكيفاش راح لها الرحا. هذا هاوليك الحس كيف شاي دير فيه. كيما قلت لكم دوك نديسيري شويه طوندور ونشوف. هاوليك راح الحس. هذه دونك هذه لا كوروا ديستريبيسيون سيد عنده 10 ملم يبدلها بها بلي طوندور. لو كانت قديمه كنقول له عاود شري لي ان كيت، بما ان عنده غير كيما ملي يبدلها دونك الطوندور كان مطوندي برك شويه زياده. ان شاء الله نكونوا نفعناكم ولا بروشان ان شاء الله.